السلام عليكم. اللي غادي تجيك فيها تقريبا 2000 درهم مغربيه. فهمتي ال plan الاخوان؟ غتخلص تقريبا 2000 درهم مغربية باش تزيد الشنطة ديال 23. كنظن اللي بغى يجيب جوج شناطي ويجيب ديك ديال 10 وديال راه كافي، راه غادي دير فيها ما نعرف شنو. انا جبت وحده ديال 23 وحده ديال 10 و cartable. cartable مزيان حتى هو، تقدر دير فيه سبرتيله صباط عادي، ما كاينش ماكله، ما كاينش حتى شي مشكل، كاين حتى شي مشكل، غير هو ما تطلعش معاك الطياره، ما يخليوكش، حيت normalement اصلا كيعطيكم ماكله في الطياره، ما تحتاجش. مزيان. donc حتى لهنا غادي نشوفو هنا لا بغيتي تزيد شي حاجة premium من الاحسن، هادشي كلشي تفاداو، هادي ما تكروشيو على حتى شي وحده فيهم. هادي ديال standard، هادي اصلا راه تتكروشا راسها normal. هادشي الاخر ولا غتجي لهنا غادي دير je pense pas غادي ما ديروهاش. donc je pense ما ديرش حتى شي وحده، حتى شي وحده ما ديرهاش. فوت كلشي، فوت هادي، فوت هادي، فوت هادي، دير هاد لتحت هاديك cocher عليها بانك ما بغيتيش هاد الاضافات اللي كيديروا. مزيان هادشي كامل. change la date l'heure. هنا قال لك زعما الا خلصتي راه تقدر تشونجي la date وكذا، مع العلم انه الاخوان راه ما غاديش تقدر تشونجي واخا تخلص، ما تخلص والو. sans de passage هادي خلي، ما تخلص والو، حتى هادي ما تخلص عليها حتى هي والو، دير حتى هي aussi. شوف خدمو دماغ، خدمو دماغ، خدمو دماغ جميع je pense، خدمو الدماغ شويه. 0 درهم ما تعطيهم والو فيها، حيت هادشي كلشي غير اضافات ما غتحتاجهاش. non merci، بحال هكا non merci. هايدا ما يدوزوش ليا الفيديو حيت اصلا معليش معليش. non merci حيت ما تحتاجوش. واش واحد قال لك نصيفط لك انا message خلصني باش نصيفط لك message؟ اصلا راه الشركة هما اللي غيتواصلوا معاك في الايميل وغيصيفطوا لك les informations كلشي، ما تحتاجش. هنا غلطنا في شي حاجه، هنا غلطنا في شي حاجه. les adresses email ne correspondent pas، ne correspondent pas. اذا ايسا bon زدنا واحد هنا شفتوها، غنزيدوها هنا نوري راسنا. D'accord، غنمسح واحد هنا، غلطنا غير في سميتو. عاوتاني vérifier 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 كلشي كلشي كلشي، ما تغلط في حتى شي حاجه، حتى شي حاجه، حتى شي حاجة ما تغلطش فيها. دير continuer، نشوفو عاوتاني ياك ما ها انت حتى هادي، حتى هادي الاخوان كيقول لك خلص على الكرسي. مزيان حتى لهنا كلشي مزيان. دابا قال لك الا بغيتي تجي في الدرجات الاعمال، زعما البلاصة اللي ديال قدام ديال الناس اللي واعرين، تتكروشي على هادي تتزيد 33 330 درهم ولا قول 350 درهم باش انت تجي لقدام. تجلس 11 جم مثلا، انا غندير ليها لا. ولا بغيتي شي وحده في هادي مثلا تدير 260 درهم، قول كاع انت 300 درهم حيت داكشي تيتزاد. انا غنقول لهم لا، حتى انت قول لهم لا، راه غيعطيوك بلاصة هنا ولا يعطيوها لك هنا ولا يعطيوها لك هنا، راه عادي بحال ما بحال جلستي هنا بحال جلستي هنا. بغيتي تصور الشرجم، بغيتي تشوف برا من الطياره، غتخلص من هنا، غتشد شي بلاصة من هنا ولا من هنا. كنظن هادو عامرين، هادو كاملين عامرين، بقاو هادو، بقاو غير هادو اللي تيبانو بالزرق هما اللي بقاو، هادو اللي بالزرق، هادو اللي فيهم هاد النجيمات هما اللي بقاو، هادو كاملين اللي بالبيض مشاو عمرو. donc شوف ما ديروا حتى شي حاجه، حيدوا هادشي، دير suivant ديالك ما تخلص والو. هادي عاوتاني من واشنطن سميتو، الا بغيتي تخلصها ما تخلص والو، زيد direct. هادي ديال واشنطن الكازا، هادي ديال دولار 59، ما ديرو فيه. Vous n'avez pas sélectionné de siège sur une partie de votre Agadir. دير sélectionner un siège، لا عطيوك الكرسي. oh merci. Non merci, non merci. كلشي كلشي non merci, non merci, non merci, non merci. هادشي كلشي، هادشي ما يهمكمش. واش واحد يلاه جاي بغا يدبر على راسو، نتا دي ليه فلوس من داكشي ما جاتش. وصلنا هنا مرحلة الخلاص، هنا كلشي هو هذاك، صافي. شحال ولات؟ 313. داكشي اللي درنا في الاول هو اللي باقي عندنا، هو اللي غادي تخلص 613 درهم. 613 درهم غتجي الى درناها بسميتو وحولناها، غادي تجي المهم غدير 613 مضروبة في 10 فاصلة داكشي اللي يساوي الدولار، 10.20 مثلا، 10.20 ولا 10.30 ولا 10.50. المهم هما راه غادي يقولوا لك شحال بيقطعوا لك. انت هنا غتختار الطريقة باش بغيتي تخلص. بغيتي تخلص ب la carte، بحال دابا هادي فيها CIH بنك، فيها فيزا، شتي اللي عنده البريد بنك، اللي عنده اي حاجة سميتو تتعمرها هنا. هنا تدير الرقم ديال la carte، الرقم ديال la carte ديالك. هنا تدير الرقم اللي غتسالي فيها la carte. هنا تدير داك الكود، كي راه كيكون تما ثلاثة الارقام، راه كاين سميتو code CVV، راه كاين تما باين. هنا تدير السمية اللي مكتوبة عندك في la carte بال majuscule، تكتبها كما هي. مسبقين لك مثلا دابا ايسا هي السمية واكادير هي الكنيه، غدير ايسا اكادير، داكشي اللي مكتوب تما بحال هكاك، ما تغلطش في حتى شي حاجه. صافي، تدير من بعد تدير payer. صافي، مني تدير payer راه تدوز. انا ما نقدرش نريزيرفيها دابا حيت ما محتاجهاش، يعني ما عندي ما ندير بها. انا غير وريتكم مثال وكيفاش تقادوا المسائل. صافي، من بعد كيوصلك الجيميل كيقول لك راه ال vol ديالك راه تخلصات. كيصيفطوا لك فيها واحد ال code، d'accord؟ كيصيفطوا لك فيها واحد الكود وواحد الرقم، غتهزهم غتمشي l'application، ياك؟ غتمشي l'application ديال Air Royal Maroc، هي هادي، ياك؟ غتمشي ليها بحال هكا وغتجي تكتب داك الكود هنا، راه كيكون ستة الارقام. غنوريكم فين تلقاو هذا الكود باش ما تلفوش. Ajouter un voyage، voilà، كدير داك الرقم هنا، ستة الارقام. وهنا تدير الكنية ديالك، مثلا انا كنت قلت لكم اكادير الكنيه، ها هي، تدير اكادير وتدير داك الكود هنا. فاش تدير داك الكود تدير continuer، راه تطلع لك هنا الرحلة ديالك. هنا فين تطلع لك؟ هنا فين تطلع لك وتتبعها، تتبقى متبع معاها. بالنسبة l'enregistrement ولا دوك ال check-in تبقى حاضي، تبقى واحد دير check، كتطلع لك بحال هكا هنا، تتورك عليها. شحال من واحد غتبان ليه بلي راه كازا، عاد غادي تعطيهم ال passeport ديالك، الوراق، يشوفوا المسائل. check-in ديال ال finition تيدار في المطار، ما تقدرش. المغرب راه عندهم الحق باش يديروا داك ال check-in، ماشي مشكل، كيديروا من l'application باش حيت المطار كيكون عامر كدا، ما كيبغيوش هما داك الزحام. اما بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو من المغرب لكدا، خصوصا اول مرة ولا شي حاجة بحال هكا، راه ما تقدرش دير انت check-in راسك من l'application. donc من الاحسن تخلي تتجي المطار، هما كيديروا لك check-in وعادي جدا داكشي، c'est bon. من بعد تتبقى متبع انت ال réserve ديالك هنايا، راه هذه هي l'application ديال Air Royal Maroc. هي فاش جيت هنايا تتبع ال réserve ديالك هنا، تدخل عادي، تتشيكي، تيكون كلشي مقاد، ما عندكش حتى شي مشكل وبخير. donc حتى لهنا الاخوان، غنقول لكم bye bye. اللي استفاد، اللي تفرج في la vidéo، ما نساش يدير لنا شي اشتراك، شي j'aime، شي تعليق زوين، شي تحفيز. متنساوش تشاركوا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم مهتمين بهادشي ديال ال loterie، الناس اللي عندهم القران، الناس اللي ما عارفينش كيبغيو يسافروا وكذا. صيفطوا لهم هذا الفيديو هذا وما تبخلوش عليهم بهاد les informations. يلا، شكرا لكم، تحياتي.